السلام عليكم جماعة، على بالي شحال ما درتش vlog. المهم اليوم عندنا meeting مع جماعة الخير في تموشنت، زعما meeting مع جماعة، ها هما قد تقول sleepover ماشي meeting، بصح معليش. المهم وصلنا للدار، دروك غادي نقعدو صوالحنا، نطيبو العشاء تاعنا، ندخلو شوية statique وشوية حرب كما نقولو. عاود بالله عليك. عندك حاجة تقولها؟ عندك حاجة تقولها؟ عندي. تليفون منا ما كانش. Happy birthday to Ali. Happy birthday to Ali. Happy birthday to you. Happy birthday Ali. Happy birthday. علي اكسب لي هادي منك، اكسب لي غير شوية. لا صحيح. المهم انا وصلنا la fin تاع الفيديو تاعنا. المهم هذا الفيديو على وصل 150 vues في اقل من سيمانه غادي نقعد نحط les vidéos. اذا ما وصلش غادي نحبس يوتيوب وغادي نقعد نقيس في الشورت، خاطر الشورت راه يجيب لي اكثر من les vues، يعني كنجي نشوفو راني نضيع وقتي في الفيديو مثلا ما يوصلش بزاف بني ادم. يعني المهم اذا وصل هذا الفيديو 150 vues نكمل les vidéos، اذا ما وصلش نحبس يوتيوب.